بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ آج ہم انشاءاللہ العزیز مد کی مشق پڑھیں گے۔ ضاد الف لام زبر ضال لام دو زبر لن ضالا ضاد ألف لام زبر ضال لام دو زبر لن ضالا دال الف با زبر با زبر با تا دو زیر تین دابتن دال ألف با زبر با زبر با تا دو زیر تین دابتن حاء الف جيم زبر جيم زبر كاف زبر حاجك حاء ألف جيم زبر جيم زبر كاف زبر حاجك حاء ألف جيم زبر جيم واو پیش جو كاف زبر حاجوك حاء ألف جيم زبر جيم واو پیش جو كاف زبر حاجوك لام زبر لضاد ألف لام زبر ضال لام واو بيشلو نون زبرنا لضالون لام زبر لضاد ألف لام زبر ضال لام واو بيشلو نون زبرنا لضالون همزة زبر أتى بيشتو حاء ألف جيم زبر جيم واو نون بيش جون نون يا زيرني أتحاجوني
زبر أتا پیش تو حا ألف جيم زبر حاجيم واو نون پیش جون نون يا زيرني أتحاجوني ميم پیش مضاد ألف را زبر ضار را دو زر مضار ميم پیش مضاد ألف را زبر ضار را دو زر مضار صاد زبر صواو ألف فا زبر واف فا زبر فا صواف فا صاد زبر صواو ألف فا زبر واف فا زبر فا صواف فا واو زبر ولام ضاد زبر للضاد ألف لام زبر ضال لام يا زر لي نون زبرنا ولا الضالين واو زبر ولام ضاد زبر للضاد ألف لام زبر ضال لام يا زر لي نون زبرنا ولا الضالين جزاكم الله خيرا.